السلام عليكم متابعيني، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. نبدأ فيديونا بالصلاة على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم حبيت أشارك وياكم الصوص الأبيض بس بكريم شانتيه. إن شاء الله نبدأ بالخطوات. خليت هنا نص ظرف كريم شانتيه وخاشوكتين حليب مكثف وخاشوكة قيمر ونص كوب حليب مجفف ونص كوب مي ونص كوب حليب سائل. هاي شوفوهن، أسوي وياكم هاي الخطوات. إذا طلع عندنا الصوص خفيف راح أرجع أضاعف وياكم قدامكم الكمية. ناس شوكولاتة بيضة إذا موجودة من هاي الحبوب مثل الحبوب الصغار، إذا ما موجودة الشوكولاتة أو ما عندك عادي، هي هاي الإضافة اختياري. هنا أشوف قدامكم خليت المواد، راح أخلطهن وأشوفه، خليه بالثلاجة يبرد، أشوف القوام مالته. إذا خفيف راح أرجع أضاعف الكميات. شوف هنا بعد ما خليته بالثلاجة وشفته بعده خفيف راح أضاعف الكمية. شنو اللي أضاعفه اللي أزيده؟ يعني راح أزيد أخلي عليه ظرفين كريم شانتيه، ظرفين كريم شانتيه. شوفوا هنا قدامكم خليت عليه ظرفين كريم شانتيه وخاشوقة قيمر، خاف إذا الكاميرا ما مصورة خاشوقة قيمر خليتها. هاي كيكتنا جهزت. وإذا تقولوا لي على طريقة الكيك، أنا هواي مسوية الكيك بالقناة. هاي الصوص شوفوا شلون صار قوامه، لا هو خفيف ولا هو ثخين. وإذا تقولون خليتي هواي صوص للكيكة، لأن أنا عائلتي حبوه صوص أزيد. ما شاء الله طعمها يجنن، يعني مو شغليدي وأتباهى بيه. جربوا انتو الوصفة وشوفوا. الكيكة هي كيكتنا العادية بس مجرد ضفنا لها ملون غذائي. شوفوا الصوص شلون صار بعد ما ضاعفت الكمية. وهنا شوية من الكيكة أخذت وخليتها فوق الصوص وهيك تزيين خفيف. وأنا قلت لهم هنا، قلت لهم الصوص يابا صار هواي، قالوا ما عليك احنا ناكله، احنا نحبه هيجي. ولا تنسونا من اللايك والاشتراك فضلا وليس أمرا. وإذا أول مرة تشاهدون قناتي أتمنى تشتركون بيها وفعلوا جرس الاشتراك حتى كل ما ينزل فيديو انتم تشاهدونه وتعطونا لايك. شوفوا ما شاء الله، جربوا الوصفات وطونوا رأيكم. وقلت لكم أني حتى لو تراسلوني على الانستا، تاخذون صورة للوصفة ورسلوا لي اياها على الانستا. ما شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. انتو تدرون بيا اني كل اسبوع اسوي كيك، يعني كل نهاية اسبوع او بداية اسبوع، يعني اسوي الكيكة مرة واحدة بالاسبوع اسوي الكيك اني. شكرا لكم على المتابعة.